عليكم. عيد المولد قرب، وكل منطقة في الجزائر معروفة بطبق تقليدي تاعها ديروا هذيك الليلة للعشاء. والوصفة اللي جات في راسي نشاركها معكم اليوم من الوسط الجزائري اللي هي الرشتة. بسم الله نبداو. درت شوية زيت شوية سمن، قليت ال poulet تاعي bien، بعد زدت عليه بصلة ولفت كنت ربيتهم في الرقيق كامل، خليتهم تقلاو bien. بعد لحت الخضار، courgette، سنارية، لفت، درت فلفلة حارة، les épices درت قرفة، كزبر، ملح وفلفل اسود ومرقتها. القرفة تحبوا تزيدوا عواد، هذه تبقى اختيارية. الحمص وحطيتها تغلي. جبت الرشتة تاعي درت لها شوية زيت وحليتها هكا مليح بيديا، ما تخليوهاش لاصقه في بعضها، وحطيتها تفور على نفس القدرة اللي طيبت فيها المرقه. نحيت ال poulet تاعي وخدمت له لهنا une sauce، درت فيها فلفل عكري، شوية سمن، شوية ملح، وطليته bien، حطيته في ال four يتحمر.